قاعده جنب طبيخ، والدي عمل لي بوتاجاز 3 شعله مش 2 شعله. بص الرز ده بقى، ولا بتاع عمال تعمل رز كده وهو بيقلب بقى. هو بيقلب. والله العظيم. بص الرز مش حل، بس كله بيقلب على كله عمال يقلب يعني. بص النار مخليه الاكل شغال. رايكم؟ ام احمد راضي علينا النهارده، اما لو طلعت وشافتنا عاملين عامله ديت ده كله فاكر ان احنا هنسوي الاكل جوه. فانا مش موجوده دلوقتي نسوي بره. وعلى فكره احلى محشي يبقى على الكلام ده، طعمه كده ليه طعم تاني والله. طب يلا شوف البنجان ممكن يكون استوى. امال ايه؟ ده استوى بدري. لا انا حطيناه قبلهم كلهم، فده ايه خلاص يعني ايه يعتبر استوى. قرب كده خلي زياد يوريهولك كده. اهو هو استوى اهو. كفايه عليه قوي كده يعني. ده استوى ده. انا هقعد بالحاله دي لوحدي. المكرونه كده ايوه وراك اهي. نشوف بقى ده وخلي بالك كده. ده استوى. اظبطي دول بقى. حبه محشي يا ابو عمار. حطي شويه كده كمان. عايزه اقول لكم صدمه، ام احمد جايه. ام احمد جايه. ام الحق داخل الحله. زياد عليكم. شلنا البتنجان بقى، نحط الكوسه بقى لابو عمار، الميني حله بتاعت وليد. تجيبها جوه في النص كده وكده بقى. زودنا البتنجان والمحشي بالكرنب، والكرنب على النار اهو، والكوسه بقى الوليد. كوسه بقى الحله بتاعته صغننه. قرب كده يا زياد وريهم الكوسه. كوسه فرحان بالكوسه بتاعتك يعني، ولا هاخد لك منها 70 يعني. هتقلب بقى تشتغل بقى. عايز اقول لك ان الحله بقت هبابه سودا يعني، هتاني اغسل فيها لما اقول بس. خلص بقى انا هقعد. ما انا تعبت. ايه رايك يا زوز؟ حبه محشي والله العظيم ملوش حل. استاذ مجدي مستنياك، ما جيتش ليه؟ النهارده محشي اهو. استاذ مجدي يا استاذنا يعني. محشي ايه؟ بقول لك فجأة احمد عامل لنا بط النهارده. بقول لك هي مروقه علينا النهارده والله العظيم. نار يا حاج ربيع. هي فين اصلا؟ هي فين؟ مين؟ ده هي كانت جايه من بعيد دلوقتي، وعايز اقول لك انها بصت لي بصه كده مش تمام، بس انا عارفه ان انا بصور مش قادره تتكلم. انت عملت كنت عايز تقول لي بقول لك خد حته جبنه، قلت لي لا عايز ورك وبتاع. هديك النهارده ورك وصدر ومحشي ما هي ساك النهارده. ماشي اهو. قاعد معاك الدل كده اهو. طيب شامين الريحه ولا ايه؟ ايوه امال ايه؟ هم شامين الريحه. اديك ورك وصدر. ام احمد واقفه مش قادره تتكلم عشان قلت لها بصور. انت حره، لو اتكلمت ولا زعقت انت حره. هم شامين الريحه ولا ايه؟ تعالي جنبي اهو. بعمل ايه؟ والله يا ماما انا اللي هغسل الحله، انا اللي هغسلهم والله، وهشيل لك ده وهشيل لك الطوب وكل حاجه. دلوقتي بقى شعب مصر يقول لكم الناس كلها مش لاقيه والله اللي هتتحقق البحر. ده انت مره بقالك شهر ونص ما اكلتلناش مره. بقول لك شعب مصر دلوقتي. شعب مصر؟ لا على الغداوه دي يقول لك يا بختك يعني الناس ما بتاكلش. ياكلش تاني. الريحه هبت. الريحه والله الريحه طلعت. الشارع كله وريحته محشي. الريحه طلعت. احسن حاجه ان احنا في الخلا في الارض يعني، قليل قوي ما حد يشم بيت 2 3 كده. امال الريحه طلعت. شويه ينحرق بس. انت عارف ده هي ام احمد هتأدبنا بقى، قعدنا شهرين مش هتاكلنا بقى، كل ما نيجي من الجمعه تاكلنا حاجه ثانيه. يا بس الناس كلها عايزين ينزلوا على المحشي ده. لازم يعني. على فكره احنا في رمضان انا هجيب هنيجي نفطر هنا بره مش هنخش جوه هنا كده. خلاص بقى نخلص المحشي بقى ونرجع لكم تاني.